السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم حمزة فضيلي. واليوم إن شاء الله غادي نتعرفوا على مفهوم جد مهم واللي يقدر يسبب للشركة خسائر إلا ما عرفناش نتعاملوا معاه. اليوم إن شاء الله غادي نتعرفوا على لو كويفيسيون دو فوازونمون et لو كويفيسيون دو كومباكتاج. دونك حنا كنعرفوا إلا حفرنا مثلا واحد الحفرة وخرجنا منها داك التراب، إلا ردينا نفس التراب لديك الحفرة وكومباكتيناه غادي يشيط لينا شي شويه. علاش؟ لان التراب في الاصل تيكون تري كومباكتي في لا ناتور. دونك حنا ملي تنخرجوه تكريو دي فيد اونتر لو ماتيريال، دونك معمر الماتيريال غادي يرجع للحاله الاصليه ديالو كونسيرنون لا كومباسيتي، داك التماسك. كما تلاحظوا معايا في هاد الصوره، فهنا الماتيريال في الحاله البدئيه كان 1000 متر كوب، مني خرجناه ولا 1250 متر كوب. دونك هنا شنو وقع لينا ان فوازونمون. شنو هو لو كويفيسيون دو فوازونمون؟ هو ديك 1250 ناقص 1000 على 1000، الا درنا غتعطينا 25%. دونك تتسمعوا الكويفيسيون دو فوازونمون 25%. يعني الا مثلا انا عندي واحد ديبلي باغي نحيدو بدي كاميون، خاصني ندير بعين الاعتبار انني ما غنحيدش 1000 متر كيب، غادي نحيد 1250 متر كيب. خاصني ناخذ بعين الاعتبار 25% ديال الفوازونمون، 25% اللي تزادت بسبب الفوازونمون. هذه من جهه. بالنسبه لانديس دو كومباكتاج اولا الكويفيسيون دو كومباكتاج، حتى هو مهم بزاف. بار اكزومبل انا خدام في واحد الروج، خرجت واحد الديبلي ديك 1250، حسبتها بالكوفيسيون دو فازونمون لقيت 1250. واش هاد 1250 مني غادي نحطها كارومبلي واش غادي تبقى نيت 1250؟ لا، غادي تكومباكتا وغادي تنقص بان كوفيسيون دو كومباكتاج. كما تلاحظوا معايا في الصوره ولات هذا اكزومبل 1150 متر كيب. دونك هنا عندنا ان كويفيسيون دو كومباكتاج، يعني خاصنا ناخذ بعين الاعتبار ثاني واحد القضيه. شريتي واحد جي ان تي من الكونكاسور، حسبتي ان مثلا خاصك 1000 متر كيب، في الواقع راه ما غيقدكش هذاك 1000 متر كيب. خاصك تاخذ بعين الاعتبار لو كويفيسيون دو كومباكتاج او لو كويفيسيون دو فوازونمون، كاين اللي كيسميه فقط هو الكويفيسيون دو فوازونمون. مثلا بالنسبه للجي ان تي راه كيساوي تقريبا حتى ل 30%، دونك 1.3. دونك خاصني نزيد بعين الاعتبار 30%، يعني انا عندي 1000 متر كيب، راه غادي نحتاج في لو تيران 1300 متر كوب. مفهوم هاد القضيه؟ دونك لو كويفيسيون دو فوازونمون اي لو كويفيسيون دو كومباكتاج. ندوزو ان شاء الله دابا لا سويت ديال لا فيديو، غادي نشرح لكم هذاك الشيء بورقه وستيلو باش تفهموه مزيان. السلام عليكم، تلاقاو في الجزء الثاني من لا فيديو.